هاي كيفكن؟ اليوم رح أعرفكن على 3 بسينات أخوات خلفوا بنفس الأسبوع. أول وحدة مبينة معنا هي بوتشي. الثانية اللي مع نفس الكرتونة هي برقوطة، ما كانت تقبل برقوطة أنه تروح على كرتونتها، رجعوا ناموا مع بعضهم بنفس الكرتونة. وكنا شايفين الأولاد تبعهم يعني مش معروف لمين، فاللي بتلاقي دار عم تروح. هوني اختنا الثالثة هوني حبت تكون بكرتونتها لوحدها، في فرق بيناتهم تقريبا شي 4 أيام 5 أيام.